جالی کے آگے جو ہے نا وہ باہر سے اس کو آدھا ہاں جی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقات والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الى نور الهدى كافل الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع ومصاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدر المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد أبي بكر الصديق. الصلاة والسلام عليك يا سيدي عمر بن الخطاب صلى الله عليه وسلم. رسول الله بھائی صاحب وعلى آل سيدنا